أهلا بيك عزيزي المشاهد في ملخص فيلم كوري واللي الأحداث بتاعته كلها مش حقيقية. ومن غير ما أطول عليك حط لايك ويلا بينا نخش في الأحداث على طول. بيبدأ فيلمنا مع الشاب هيونج وهو في العربية بعد ما فاق من كابوس خلى وشه مخطوف، وبيكون هو وعيلته رايحين على بيتهم الجديد. وبيوصل هيونج البيت وبيفضل واقف قدام منه حبة وبيحس ان المكان ده مألوف بالنسبة ليه. وخليك فاكر اللقطة دي علشان هنحتاجها في اخر الفيلم. وبعدها بيعرفنا هيونج على اخوه تشاو واللي بيقول عنه ان هو كان دايما من الاوائل في كل الصفوف، يعني بالعربي كده كان دحيح الدفعة. ولانه دايما كان شخص مثالي فقام واخد عين وعمل حادثة، والحادثة دي عملت له اصابة في رجله الشمال. وبرضه خليك فاكر المشهد ده علشان هنحتاجه في نص الفيلم. وبيدخل هيونج البيت علشان يرتب معاهم، ولكنه بيقف قدام أوضة مقفولة وبيستغرب. وبيكمل هيونج وبيروح على أوضته، ولكنه بيلاقي أخو تشاو هيقعد معاه لمدة شهر، لأن الأوضة المقفولة دي كان صاحب البيت سايب فيها حاجات وهيبقى ياخدها بعدين. وبعد يوم طويل الست الحاجة بتكون عاملة ليهم طاجن قلقاس رومي يرم عظمهم، ولكن خلال ما هم قاعدين بيظهر صوت تخبيط جاي من الأوضة. بس الغريب في الموضوع إن محدش بياخد باله ما عدا هيونج واللي كان بيسألهم عن مصدر الصوت. فبيقوم الحاج مطرشم على الموضوع وبيقول لهم ده تلاقيه صوت الرعد. وبيجي الليل وبيكون هيونج في السرير، ولكنه بيسمع صوت الخبط مرة تاني. وهنا بيقرر ان هو يروح يشوف ايه مصدر الصوت. ولكن قبل ما يفتح هيونج الأوضة بيجي اخوه في اخر لحظة، وبيتفاجئ هيونج وبيقول لاخوه ان الأوضة دي فيها اصوات غريبة. وبيحاول سيونج ان هو يسمع اي حاجة ولكن مفيش اي صوت. ففي اللحظة دي بياخد اخوه وبيخرج علشان يشم هوا. وبيخرجوا هما الاتنين وبيقفوا تحت المطر، ولكن اثناء ما هما واقفين بيتصل ابوهم وبيقول لسيول ان هو يجي البيت علشان عاوزه في حاجة ضروري ويبقى يرجع. فبيقول سيول لاخوه ان هو هيستناه لحد ما يروح البيت ويرجع. وبعد ما سيول بيمشي بيطلع هيونج الام بي 3 بتاعه وبيسمع اغاني. واثناء ما سيول بيكون في الطريق بتطلع عليه عصابة وبيكونوا عاوزين يهجموا عليه علشان عاوزين يخطفوه. في الوقت ده بيشوفهم هيونج وبيجري ورا العصابة، ولكنه ما بيلحقش يعمل حاجة غير ان هو ياخد ارقام العربية. فبيرجع هيونج البيت علشان يبلغ ابوه وامه، وبيقع مكانه في الارض مغمى عليه. وفي اليوم التاني بيفوق هيونج من كابوس وبيسأل عن اخوه، ولكنه مفيش ليه اي اثر. وبيقعد المحققين مع هيونج وبيحكي ليهم اللي حصل يوم الحادثة، وبيقول لهم كمان على رقم العربية. ولكن المحقق بيقول ان مفيش عربية بالارقام دي. فبيصر هيونج وبيحلف لهم ان هو متأكد من رقم العربية، ولكن محدش فيهم بيصدقه والسبب مش عارفينه. وبيعدي يوم ورا التاني ولسه سيول ما ظهرش، والشرطة كمان بدأت تمل من الموضوع. وبيدخل هيونج اوضته وبنعرف ان هو بياخد ادوية للاكتئاب. وفي اليوم اللي بعده بيصحى هيونج من النوم وبيلاقي اخوه سيول راجع بعد غياب 19 يوم بعيد عن البيت. وبيقول ان هو مش فاكر اي احداث حصلت لما بيقعد مع الطبيب النفسي، وانا القصة دي مش مصدقها عن نفسي. وبالليل بيكون الاتنين اخوات بيستعدوا للنوم، ولكن في نص الليل بيقوم هيونج وبيلاقي اخوه مش على سريره، وبيسمع صوت البوابة اللي بره بتتفتح. تاني يوم الصبح بيقوم هيونج من النوم وبيروح علشان ياخد الدواء بتاعه، ولكن البرشامة بتقع منه وبينزل علشان يجيبها. وبيدخل سيول في الوقت ده وبيقول له يلا بينا ناكل يا زميلي. وبيقعدوا ياكلوا هما الاتنين. وبيسأل هيونج اخوه بيقول له انت كنت فين امبارح بالليل يا برو؟ وبيحس سيول بالتوتر شوية وبيقول له لا يا برو انا ما طلعتش. فبيقول له لا يا صاحبي انت طلعت، انا سمعت صوت البوابة. وهنا سيول بيقول له انت كده شكلك ما خدتش الدواء وبدأت تخطرف، واكيد ده كان كابوس. وبيستأذنه وبيخرج علشان عنده محاضرة، ولكنه بقى يعرج برجله اليمين. وبينادى عليه يونج وبيقول له انت ليه بقيت تعرج باليمين؟ فقام سيول قايل له لا انت كده بقيت اوفر، انا همشي بقى سلام عليكم. وعلى بالليل بعد ما كل العيلة بتتعشى مع بعض بيقرر هيونج الليلة دي ان هو يفضل صاحي علشان يشوف اخوه بيروح فين. وعلى بالليل بيكون نايم على مكتبه بيصحى سيول وبيروح يجيب القلم بتاع اخوه بيقربه من عينه علشان يتأكد اذا كان صاحي ولا لا. ولكن بيظهر على سيول في الوقت ده ملامح الشر، وبيخرج السن بتاع القلم ناحية عين اخوه وبيقع السن قبل ما يوصل لعينه. وبيخرج سيول ولكنه بيخرج ورا منه من غير ما سيول يعرف ان هيونج وراه. وبيتصدم هيونج اول ما بيشوف اخوه بقى يمشي على رجليه طبيعي. وبيركب سيول تاكسي وهيونج بياخد التاكسي اللي وراه. وبيوصل سيول لمكان زي سوق قديم
فبيكمل هيونج ورا منه، وبيستغرب هيونج لما بيشوف الناس بتقول لاخويا زعيم، وبيفهم ان اخوه بيكون حاجة كبيرة قوي في المكان ده. وبيكمل وبيدخل سيول مبنى قديم، وبيفضل هيونج مراقبه لحد ما في الاخر بيتوه منه. ولكن وهو راجع بيقابل الاتنين اللي كانوا واقفين مع سيول وبيهجموا عليه، فبيحاول هيونج هنا ان هو يجري لان الجري نص الجدعانة، وبيحصل بينهم مطاردة، وبيجري هيونج وسط السوق لحد ما بيقدر ان هو يستخبى منهم. بس فجأة بيهجم عليه سيول وبيخدره، وبيفوق هيونج وهو لسه نايم على مكتبه، وبيقوم وهو مفجوع. لكن اول ما سيول بيقوم من النوم بيخاف لما بيلاقيه جنبه، وبيطلع يجري على الحمام وبيقفل الباب عليه. وبيحاول سيون يفهم في ايه وايه اللي حصل لهيونج، ولكن هيونج هنا بيواجهه ان هو عرف عنه كل حاجة، وعرف المكان اللي بيروح ليه كل ليلة، وكمان شافه لما كان عاوز يحط القلم في عينه. وهنا بيسكت سيول، وبعدها بيخرج هيونج علشان يشوفه راح فين. واول ما بيخرج هيونج بيهجم عليه اخوه علشان يهديه ويفهم منه ان مفيش حاجة حصلت، وانك يا زميلي بيحصل معاك كده علشان خاطر ما خدتش الدواء بتاعك مش اكتر. وهنا بيفتكر هيونج فعلا ان هو ما خدش الحباية بتاعته، وبيروحوا هما الاتنين علشان سيول يخليه ياخد الدواء بتاعه علشان هيونج كده بيخاطرف. وبيحس هيونج بالذنب وبيتأسف لسيول، وبيسيبه سيول وبيمشي. فبيروح هيونج علشان يكمل باقي المذاكرة اللي وراه، ولكنه أول ما بيقعد بيكتشف إن القلم على الأرض والسن بتاعه كمان موجود على الديسك. وقتها بس بيحس هيونج كده إن في لعبة كبيرة وسيول بيعمل عليه تمثيلية، خصوصا إن سيول بيمشي فعلا على رجليه طبيعي. على طول بينزل هيونج وبيقول لأمه كل اللي حصل مع أخوه، وبتتصدم الأم لما بتعرف، وبيقول لها ما تقوليش لحد علشان أشوفه بالليل هيخرج تاني ولا لأ. وعلى نص الليل بيقوم هيونج من النوم علشان يشرب، ولكنه بيسمع صوت أمه وهي بتكلم سيول، وبتقول له إن هيونج عرف كل حاجة وحكالي على كل اللي حصل. فبتحس الأم في الوقت ده بصوت حركة جاي من وراها، وبتروح تفتح لكنها ما بتلاقيش حد، وبتروح علشان تدور على هيونج، وبتقول لسيول ان هي هتطلع تشوفه فوق. في الوقت ده بيجري هيونج لانه لازم يوصل السرير قبل مامه تكتشف ان هو سمعها في التليفون. وبينجح هيونج ان هو يوصل للسرير قبل مامه تدخل عليه، وبتلاقي هيونج غرقان ميه، وده طبعا بسبب المطر، وده اللي بيخلي أمه تشك فيه. وبيقوم هيونج وبيقرر إن هو يهرب، ولكنه أول ما بيطلع من البيت بيلاقي أبوه في وشه، وكمان أمه بتخرج من جوه. وكده هيونج اتعامل عليه كماشة، وفجأة بيطلع يجري منهم، وبينجح إن هو يوصل لاسم الشرطة، وبيرمي نفسه قدام عربية الضباط. وبيدخل اسم الشرطة وبيقعد مع المحقق، وبيقول إن هو كان في ناس خاطفيني عندهم لمدة شهر. وبيستغرب الضابط إن مفيش أي بلاغات عنه. وهنا الضابط بيقول له وبيصدمه ان هو مواليد 1977، وده معناه ان هيونج دلوقتي عنده 41 سنة. وهنا هيونج بيستغرب وبيقول له انا عندي 21 بس بيتصدم اكتر لما بيبص في النتيجة وبيلاقوا ان هما في 2017. وبيقوم وبيبص لكل حاجة حواليه وهو في حالة صدمة. بس الصدمة اللي بجد ان هو لما راح يبص في نفسه في المراية واللي لها شكله اتغير وبقى راجل كبير. وبيخرج هيونج من اسم الشرطة وبيروح البيت، وبيطلع لفوق وبنلاقي صوت اغاني، وبيدخل الاوضه وبيلاقي في الوقت ده مسرح تمثيل لجريمه حصلت. وبيظهر سيول هو وابوه وامه، وبيقول هيونج ايه اللي بيحصل هنا وانتوا مين. فبيبدأ سيول ان هو يحكي ليه القصه من الاول، وبيقول له من 20 سنه حصلت جريمه هنا اتقتل فيها ام وبنتها. وبنبدأ نرجع بالزمن 20 سنه لورا، وبسبب ان هما ملاقوش القاتل القضيه دي اتشهرت. بس مع مرور الزمن القضيه اتنست اتأيدت ضد مجهول. بس من مدة القضية اتفتحت تاني، وبعد 4 شهور قدروا ان هم يقبضوا على القاتل اللي هو هيونج. وبنشوف ان هم بيعذبوه علشان يعترف، ولكنه ما بيكونش فاكر اي حاجة حتى بعد ما جربوا معاه كل اساليب التعذيب. ولحد ما وصل محقق وخبير في التنويم المغناطيسي وعمل معاه جلسات، وعرف من خلالها ان هيونج قدر يخرج كل الذكريات المؤلمة من دماغه. بس الطريقة دي مش هتنفع، وان الحل الوحيد وهم ان هم يمثلوا اخر يوم هيونج فاكره، وده كان نفس اليوم اللي كانوا بينقلوا لبيتهم الجديد. وفعلا بيبدأ الدكتور تشول ان هو يدخل هيونج في حالة تنويم مغناطيسي، وبيرجعه بالزمن لسنة 1997 لما كان هيونج عمره وقتها 21 سنة.
واللي كان في العربية ورايحين لبيتهم الجديد. واللي أول ما بينزلوا بيقف هيونج قدام البيت، واللي بيحس إن البيت ده مألوف بالنسبة له. وبتتعاد الأحداث من تاني، وبنروح لليوم اللي سيول أخد أخوه فيه علشان يتمشوا تحت المطر، لأن الليلة الشتوية دي هي الليلة المناسبة إن هما يمثلوا مسرح الجريمة قدامه علشان خاطر يخلوه يفتكر كل اللي حصل. وبيتصل الدكتور على سيول علشان يقوله إن كل حاجة جهزت، ولكن اللي حصل في اليوم ده إن الحكومة اعترضت سيول وخطفوه والخطة باظت. ولما بيخرج سيول من اسم الشرطة بيكون عاوز يكمل الخطة، ولكن للأسف الشتاء مش هينزل لمدة أسبوع. وخلال الأسبوع ده الشك بدأ يسيطر على هيونج والخطة بتاعتهم انكشفت. وبنرجع تاني لسيول وهو بيكمل الحكاية لهيونج وبينصحه إن هو يعترف بالقتل، لأنه في كل الأحوال ميت. بس فجأة بيفتح هيونج باب العربية وبينط منها للشارع، وبيلف سيول بالعربية وبيجري ورا منه. وبيجري هيونج وبيدخل في شارع جانبي وبيكمل سيول جري وراه بأقصى سرعة. بس في الآخر بتيجي عربية في وشه وبيعمل حادثة خطيرة. وبيروح هيونج يبص عليه وبيلاقيه في حالة صعبة، فبيسيبه وبيمشي. ولكن بتيجي عربية وبتخبطه هو كمان على طول بينقلوه للمستشفى، لكنه بيفقد الوعي هناك. وبيسترجع ذكرياته في اليوم اللي كان رايح فيه مع عيلته للبيت الجديد. ولكن فجأة العربية بتاعتهم بتعمل بيهم حادثة. وبنشوف ان بعد الحادثة هيونج بيحاول يتصرف في اي فلوس بسبب العملية بتاعت اخوه واللي هتحتاج مبلغ كبير جدا. وما بيكونش هيونج عارف يعمل حاجة، فبينزل اعلان على الانترنت وبيرد عليه واحد في الوقت ده وبيعرض عليه مبلغ كبير جدا مقابل ان هو يقتل شخص معين. في الوقت ده بيتصدم هيونج وبيقعد يفكر طول الليل. وتاني يوم بيقبل العرض بتاع الراجل، وعلى طول بيتصل بيه الراجل وبيديله عنوان البيت واللي هيكون فيه 3 أفراد، واللي مطلوب منه ان هو يقتل الولدين بس. وبيدخل هيونج البيت وبيبص على الام والأولاد، لكنه في اللحظة دي بيرجع في قراره. ولكن الأم بتصحى وبتصرخ، وبيحاول هيونج ان هو يخليها تسكت وهو هيخرج من سكات. فبتيجي بنتها وبتصرخ هي كمان، وبيطلب هيونج منها ان هي ما تصرخش، لكنها بتصرخ بصوت عالي. وده اللي بيخلي هيونج متوتر وبيقتل البنت غصب عنه. ولما بتوصل الأم وبتلاقي بنتها مقتولة بتصرخ هي كمان، فبيضطر هيونج ان هو يقتلها لان شكله كده كان عنده فوبيا من الصوت العالي. وبعد ما الجريمة بتحصل بيخرج هيونج من البيت وبيوقفوا الطفل الصغير وبيسألوا عن أمه، فبيطمنه هيونج وبيقوله ان هو يرجع ينام تاني. وبنعرف الشخص اللي امر هيونج بعملية القتل كان زوج مرات الست اللي ماتت. وبيتصل عليه ابنه وبيقوله ان اخته وامه ماتوا، وبيقفل معاه وبيلاقي هيونج في وشه. وبينهار الدكتور لانه قتل بنته، وبيتخانق مع هيونج وبيكون عاوز يموته، ولكن الدكتور بيتزحلق وبيموت هو كمان. وبيفوق هيونج من الغيبوبة وبيلاقي سيول واقف جنبه، وبيروح له وبيطلع حقنة علشان خاطر يخلص عليه. ولكن هيونج بيفوق وبيقول له ان هو افتكر اليوم بتاع الحادثه وان هو متاسف. هنا بيقف سيول وبيقول له انت لازم تتاسف من الطفل اللي انت سبته يوم الحادثه ووعدته ان امه ترجع، ولكنها ما رجعتش، وان حياه الطفل ده اتقلبت جحيم. وانا مش عاوز حاجه منك غير انك تقول لي مين اللي قالك تعمل كده. وهنا هيونج بيقول له على الدكتور اللي هو يبقى ابو سيول، وعمل كده علشان خاطر ياخد مبلغ التأمين بتاع موت ام سيول. فعلشان كده استأجر هيونج علشان خاطر يقتلها. وبيمشي سيول بعد ما بيعرف الحقيقة، وكمان هيونج بيحس بتأنيب الضمير. ولكن أثناء ما سيول بيكون ماشي بتقابله ممرضة وبتقوله إن الممر مسدود، لكنه ما بيهتمش وبيكمل. وهنا هيونج بيقرر إن هو ياخد الحقنة ويخلص من العيشة واللي فيها بالظبط زي ما عمل سيول ورمى نفسه من المستشفى. وفي آخر الفيلم بتنتهي حياتهم هما الاتنين بعد ما في الآخر ما طلعوش اخوات. ولو عجبك الفيلم ما تنساش ان انت تعمل لايك وتشترك في القناة.